عمي، السلام عليكم، حبيت نسقسيك برك، وين جاية دار العجازه؟ حبيت نديما ما عرفتش كاع وين جاية. وين؟ نعم؟ ما على بالكش واش كاين عمي، انا حاب نستبيت، عمرت لي الدار، حاب نفرغ الدار باش نستبيت، راني صغير حبيت نبني حياتي. هبلتني الحاج. الحاج. نعم؟ عندي دعوة الخير. واش؟ مشاكل. يا ريت كبيرة ومريضة، شحال تعيط درتي ومدي دعوة الخير، هذا اللي يدبر عليك، هذا اللي يحبكش ربح. حاج لا لا، انا صغير حبيت نتزوج، حبيت نفرغ الدار نتهنى، والمرأة قالت لي ما تخرجش يماك وما تزوج. انا ولا تسمع لي، انا في عود باباك. نعم. هذه المرة اللي خاطرك هكذا حاوزها وخلي يماك. انت لو كان راك صغير، انا لو كان تصرى لي اليمن نديرهاش انا. حاجة انا هادي لك تشوفها هي اللي حرشت بابا باش دا يما لدار العجازه. حرشت باباك وبصح انت يماك هذه يا اخي. على بالي، وهذاك جدي اللي داتو لدار العجازه. دوك ولا دارتو لازم تديك تديها. ثاني خايف لو كان نديها يزيد يديني وليدي انا ثاني. هذه حاجة في القطع. ما ان شاء الله، طيب واش فيها يا اخو، هبلتني في الدار، ندير نتهنى يا اخو، نريح راسي. بزاف يا اخو بزاف. يا اخي ربي يهديك، وش بيك؟ ربي قال على الوالدين. على بالي. تزوج انت؟ انا كي نتهنى منها باش نتزوج، كي نتهنى كي اللي كيديها نتزوج. لا لا شريك، يا ربي يهديك، وش بيك؟ ربي يهديك. معليش وري لي وين دار العجازه. ما نتمناها لك يا خويا، ماك تديها لدار العجازه يا اخي. مالك راك ربي يقول لك لا تاكل. اوف اوف، انا مش راح ندير لها اوف، انا نحطها في دار العجازه كيما دارها كيما دار العجازه. يا اخي ربي خونا، حاب تدي دعاوي خير ولا تدي دعاوي الشر؟ دعاوي الخير يا خو، بصح انا الخير ديالي كي نتزوج نعيش حياتي، نريح انا معاها ونقعد. انت واش راك تحكي الخير ديالك كي نتزوج ولا ما ترضاش عليك هذا، ما بغيتو تزوج ولا ما تزوج c'est كيف. الله شحال تهضري، تهبلي، هبلتيني يا ربي، هبلتيني هبلتيني. يما معليش نسقسيك الله يسترك، ويبك وين جاية دار العجازه ندير هاد الهميه هادية؟ وين ندي يما دار العجازه؟ ما عرفتش وين جاية. ويبك وين جاية دار العجازه؟ ندي نتهنى منها، هبلتني في الدار. واش همك تتهنى منها؟ علاش ما نديهاش؟ على بالك اسمح لي خويا، والله سمعتي انا ما بغيتش نساعدك في هذيك، امك تديها بيدك ما هي انا عجوزه، وانت واش راك دير؟ هبلتني انت، ما نبغيش. تهبل يماك، يماك تلفلك، لا حول ولا قوة الا بالله. يا خويا راهي بنات حياتها وراهي كبيرة، ولا بالي بلي تما كاين، وانا ما نبنيش حياتي يا خو، انا ما بنيش حياتي، عندي زوج اف دي في الدار ما كاش وين نديرها يا خو، ما عنديش وين نديرها، ما عنديش وين نديرها. انت ما تديش يماك دار العجازه، على ما ديرها. بات معها برا ما نديرهاش. في يديك واش راك تهضر؟ اسمع 9 شهور بداتك في كرشك، واش راك تهضر انت محمد؟ اسمع خونا، اذا راك نديك نرقيلك يا ودي، عباك بلي ما يتصورهاش العقل، اما اكثر من يا ربي يهديك. هذه ماشي قالت الى على بليس خو، استغفر مولاك. ما عنديش اختي يا خونا، وحدي في الدار والدار على اسم، ما نتهناش منها. ما تقولش هذه تاع نتهنى. ما تجيش تتهنى، ربي يهديك انت محمد، اما اكثر من يا تخرج من رحمة ربي. لا غير تصبري يما، لا غير تصبري دقيقة. ما تهبلكش، ما ترفد عليك كتافك وما نعرف الى تقدر ترجع لها. علاش بصح ما دار العجازة عندهم كلش. انا ما نشاركش معاك. علاش ولا غير تصبري دقيقة ما كاين. هذا هو شي يدير. غير المريض يدي ما بصح واش فيها؟ ما فيها والو. ما واش خصك؟ الله يبارك خبراتك باش ترميها في العجزة. هبلتني في الدار المشاكل، انا دوك انا نحب نستبيت، انا نحب نستبيت هي اللي يمشي على الكلبة ترمي يماك. ماشي كلبه. كش ما فيها يماك، كش ما فيها يما، حبيت ندير الدار العجزة ما يعيطوا علي. واش فيها؟ واش على بالي بلي جابتني الدنيا بصح دوك نفهمك، انا حبيت نستبيت، حبيت نستبيت يا اخو، حبيت نستبيت من حقي. لا لا ماشي من حقي يا اخو. يماك هذه يما وتزيد من حقك. تما على جال المراة باش تتزوج ترمي يماك. هذا ما تما هنا ما عندكش شخصية، انا نوري لك ما عندكش شخصية. كيفاش ما عنديش؟ و n'importe واحد، n'importe واحد اللي تقولو يقول لك انت ما راكش ما انا ماشي راجل. ما عندكش شخصية، ترمي يماك ما راكش راجل. نقولها لك دوك انت ماكش راجل، والله ما عندك غرام تاع راجل، والله ما عندك غرام. هنا عرفتك باللي انت ما عندكش غرام، ترمي يماك ضل عجازه تقول لي انا راجل، انت ماكش راجل. نقولها لك دوك قبل ما يقولوا لك الناس واحد اخرين. عيب، ربي يهديك خو، على جال المراة ترمي يماك عيب، ترفدها خو. كنعطيك قصة تاع النبي على الوالدين دوك تبكي الدم، ما تبكيش الدموع، عاود رجعها استغفر مولاك، عاود رجعها للدار. الله قول اسمح لي اسمح لي، وجارة الله يبارك خو، راك سبع سبع ترمي يماك. والله غير هنا دوكا بنت باللي انت ما راكش راجل، ونقولها لك و n'importe واحد يقول لك انت ماكش راجل. استغفر مولاك، نقول لك حتى ما راكش مليح، والله ما راك مليح خو، هذيك كاش وحدك ما والت لك. المراة يا اخو قالت لي ما تخرجهاش من الدار ما نجيش. تما ترضي المراة على جال ترمي يماك زرعه عجازه باش ترمي يمك، عبالك انت مريض، انت نطلق مرتي وما نرميش يما. انا ماشي normal، علاش؟ علاش ما فهمتش والله، غير كاع عندكم عقده هذه دار العجازه ما فيها والو، normal دار هي يسمى دار العجازه تاع المسنين. كإنسان مؤمن ولا إنسان؟ الحمد لله مؤمن. مؤمن. انت مؤمن؟ إنسان مؤمن. ما ديش يمك دار العجازه. ما دار العجازه، عندنا انت ما علاش ما فيها والو؟ يما ندير دار العجازه، قول بك وين جاي الله يسترك. هبلتني في الدار، هبلتني. par exemple فاش زعما واش نقولها؟ واش تقول لها؟ كنقول لك قول لها عفسه، واش تقول لها ليماك؟ واش تقول لها؟ نموت عليك وحاجه ما يخصك معايا. وانت واش تقول لها؟ معليش انت قول نطلق نرمي مرتي وما نرميش مريض انت. معليش معليش نقول لكم عفسه، معليش نشوفوا معايا هيك، شوف كاين كاميرا هيك، معليش والله ما يلا. انا نديرو une expérience sociale، نشوفوا كيما نقولوا واحد كيقول سمع للناس شريكي اباك اباك باش ترمي يماك على جال. دوك نفهمك، حنا رانا نديرو في une expérience sociale، تجربه اجتماعية، شوفوا الناس كي نقولوا لهم احنا ندي يما لدار العجازه كيفاش يرياجيو. ربي يخليهم ان شاء الله لينا كاع. ما تمسخرش خو، مرا تروح وتعاود تولي، بصح الام ربي يهديك. ربي يحفظكم.